السلام عليكم. باش نوريكم اللي يسميوا في رواحهم معارضين، وهما كيما نقولها لا هم معارضين لا شيء، كان معارضين كان في قلة الخير وقلة المعروف، كي يركزوا كان في الحاجات السلبية، وسبحان الله ايش تظهر وطنيتهم في مشكلة تصير في تونس. باش واكيد انتم تعرفوا الهدف متاعهم شنو، يعني هاو مثال طيحات تاع مدرسة تلقوهم حاطين تصويره في البروفيل وحالين لايف عليه ويسبوا كذا وكذا، وبعد تالي هاو ما نعرفش يعني شنو الحكاية اللي صارت في جربة، الجماعة اللي ماتوا اللي غرقوا كذا وكذا، كيفاش ظهروا اللي هما قلبهم على التوانسة ونساو اللي هما كانوا يهجروا فيهم لسوريا والبوار التوتر. هذوكم مش هم توانسة، اما ظهرت وطنيتهم كنش على التوانسة، بالرغم يوجعونا وما نحبوش المنظر هذا يتعاود، وكل تونسي وتونسية غالين على قلوبنا وما نحبوش نسمعوا بالموت وبالكذا. تبقى علاش المعارضة؟ ما احنا كما نقولوها متعودين، يقول لك قول المخطئ اخطأت وقول المحسن احسنت. باهي تسمعوش المعارضين يقول لك والله تونس جي مثال المسؤول السيو نتاع تويوتا وتقابل مع رئيس الحكومة كمال المدوري عشية اليوم الاربعاء 16 اكتوبر بقصر الحكومة، وحكاوا في كيفاش يشوفوا مشاريع يحلوا معمل في تونس، الاستثمار اللي باش يصير من تويوتا، شنو التسهيلات اللي مش تعطيه الدولة. هذا ما يحكيوش عليهم خاطر يوجعهم الخبر كي هيك. خبر آخر، الدولة تلزم المصحات وشركات التأمين الكبرى بإعلام مصالح الجباية بخدماتها الصحية اللي كانت كما نقولوها مسيبة، رزق مبليك، تو كل شيء مراقب، تو أي حاجة تعملها تراقب، ويلزمك تراجع كما نقولوها المصالح الجبائية بخدماتها الصحية. ضم يحكيوش عليها على خاطر يوجعهم الشيء هذايا. مثال تطاوين استكمال أشغال إحداث منشآت المائية إضافية بالمناطق الريفية. الحديث هذايا ما يساعدهمش باش يهبطوه وباش يحكيوا عليه. ولاد الهجالة ولاد شحابر يوريك كان الحاجة كما نقولوها الخايبة السلبية. حاجة أخرى ما يقولوش مثال الدولة التونسية أحدثت صندوق للحماية الاجتماعية للعاملات الفلاحية وامتيازات جبائية لفائدتهن. هذا ما يحكيوش عليهم، لا قدر الله تصير حادث ولا حاجة وقتها يحكيوا عليهم. مش محبة في النساء الكادحات نساء تونس بالحاق، لا كلش لا قدر الله يعملوا اكسيدون. الهدف متاعهم التشويه والترهيب وكما نقولوا وتشعيل النار، لكن مش محبة فيهم. مثال المدير الجهوي للتجارة بقابس مداهمة معصرتين وإحباط خلط زيت الزيتون بزيت المدعم والكركم، يعني قلة الخير في أصحاب المعاصر. زاد كما يقولوا حتى ما يقولوا شوية من الحنة شوية مرتبط للدين، يعني احنا نصلحوا بين هني هيك ونحاولوا باش نمنعوا الاحتكار وكذا، وتجي الغشة من ود البلاد اللي هو يحب يغش التوانسة ويبيع الزيت على اساس زيت زيتون جديد اللي هو الزيت المدعم كما يقولوها مقطوع، هو يلم فيه باش يغش بيه. والكركم خبر آخر مثال عملته الدولة التونسية وقعدت باش تشوفوا إجراءات جديدة غير مسبوقة لدعم مربي الأبقار اللي احنا كما نقولوها برشا ناس تتشكى من غلاء كما نقولوها الأعلاف. ثم ناس باعت فلاحة باعت الأبقار متاعها خاطر غلاء الأعلاف وكليكا.
ما يحكوش عليه، ما يقولكش الدولة التونسية قاعدة تخدم وثم إجراءات جديدة باش تدعم أصحاب مربي الأبقار. لا، يوجعهم الخبر هذايا، ما يلزموش توانسة يسمعوا بالشيء هذايا. ولا كما قولوها باش يحكيوا على مشروع قانون المالي لسنة 2025 يقترح ضمن محور تعزيز مقومات الدولة الاجتماعية إحداث صندوق التأمين على فقدان مواطن الشغل لأسباب اقتصادية. يعني كما صارت في كورونا ولا حاجة، ثم صندوق باش تعوض الدولة للناس اللي كما نقولوا احنا الأعمال اليومية، مثل السيرفير واللي يخدم في القهوة واللي يخدم في مطعم واللي كذا والكذا. الصندوق هذا يعوض له. هذا كلكم يحكيوش عليه، يحكي لك كان هاو حيط طاح بالمطر، هاو ما نعرفش يعني شنو، هاو كذا. هذيك هي المعارضة الساقطة، المعارضة اللي بلا ضمير، المعارضة باش في الاسم معارضة، اما في الفعل زايد وبر. اسمه زاد القانون هذايا مشروع قانون المالي لسنة 2005 يقترح مع تعزيز مقومات الدولة الاجتماعية إحداث صندوق التأمين على فقدان مواطن الشغل لأسباب اقتصادية. أكثرش من هيك. المعارضة حكاوا زاد على التخفيض في نسبة الأداءات التيفيا على الكهرباء من 13% ل 7%. حكاوش عليه للعائلات، يعني عائلات معينين كما يقولوا محدودين الدخل. حكاوش على خاطر الخبر كيف هيك يوجعهم، يكذب لهم، يكذب الترهات اللي يعملوا فيها يومين في اللايفات. هذا علاش تحيا تونس ويحيا الشعب التونسي، ربي يحمي الرئيس قيس سعيد. السلام عليكم.